وبركاته. عندنا واحد الفيديو اخر ديال هاد الجزائريين هادو، قال لك كيتمناو المغاربة يخسروا في كاس افريقيا غيديروا العرس، كيتمناو المغاربة ما يطلعوش، كيتمناو المغاربة يشوفوهم في واحد الحالة اللي ما فيها حتى حاجة. انا غندير لكم الفيديوهات ديالهم وتصنتوا ليهم اش كيقولوا. اللي كتقول لهم مرحبا بكم اجيو وتجي عندي ونسكنك في داري ونعطيك في داري ونرحب بكم وندير بكم، تصنتوا لهم اش كيقولوا. اللي ما فيهش النفس ديال الوطن، شوفوا ما شنو كيوقع لهم في الوطن ديالهم وهزهم النفس على الوطن ديالهم. حنا اللي واكلين وشاربين وما خاصنا حتى خير، خيرات سيدي ربي غير مخويه عنا، الخبز غير محطوط في الزناقي. يعايرونا هذيك اللي مشات للحج وحله فمها وكتسب فينا المخزن الخان، ما كان الخاز قدها الشيبانيه العاصيه وما قاده غير تجلس وتركن وتغسل الذنوب ديالها. البارح تاني بينوا شي وحدين اخرين تيقولوا كل ما العسكر ديالنا كل راه ما نعرف اش دارت فينا المغرب، كل راه سيطرات علينا. علاش ما سيطرات عليكم شحال هادي؟ والمغرب غير عطيوها ارض ديالها وعطيوها باتساع وخليو ليها صحرتها وسيروا لهلا يرد بكم فين ما كان شي جزائري. انا راه ما كنحملهمش من 75. شتي هادوك اللي جاو اللي صيفطوا كانوا مربينهم التربية ديالهم ديال الجزائريين، ما كنحملهمش انا من ديك الساعة. الجزائريين اش فيهم ما يفرح، اش فيهم ما يتعاشر. يهود حسن منهم والله العظيم. يهود ما عمرهم اداونا، ما عمرهم قالوا فينا شي حاجة، ما عمرهم خرجوا فينا شي عجلبه اللي كيخرجوا فينا العرب. فلسطين والجزائر وبزاف وبزاف وبزاف. يلا اش من دولة هذه اللي كتبغينا؟ حتى وحده ما كتبغينا. هذاك النهار مشى الجيش الملكي فريق ديال الكره مشى لعب، شوف اش جاري للجمهور ديالهم. يلا هذاك النهار تندوز في سميتو تلقى هذه موريتانيا اش جارين، قال لك راه يصيفطوا الاخبار للبوليزاريو. البوليزاريو اللي عندنا معاها العداوة عمرها ادتنا ولا قالت فينا شي حاجة. ومالكم نتوما الجزائريين ما عندكم صحراء، ما عندكم شي حاجة، ولا بغيتو تطلعوا للصحراء على ود ظهر البوليزاريو؟ ايوا البوليزاريو ما وصلونا بوالو. تيقول لك اللهم ملقيتنا مع المغرب ولا ملقيتنا مع الجزائر. ها انتم الحمد لله البارح والبارحه راه شتي شنو وقع بيناتهم تمايا. الجزائريين كيقتلوا في هذوك الابرياء مساكن اللي حابسين تمايا. واش راه ما زعما راه الخير اللي كنديروه راه تيرجع لينا غير بومزبل. احسن حاجة هو ما دير خير حتى في واحد، ما تعطيه حتى غرف الماء لا بغى يشرب. وسيدي ربي راه مسامحك، ان راه العدو ديالك هذاك غادي تعطيه شي حاجة غيعايرك بها ولا غيضرك بها. وتصنتوا لهذا الفيديو ديال الجزائر، انا غادي نصيفطو مع الفيديو ديالي انا، وتصنتوا ليه اش كيقول. قال لي والله صاحبي، قال لي ما كرهت، قال لي يخسروا انا ندير العرس. الاخر قال لي انا عاد عشتي لا خسروا فيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.